هاي صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله بخير. عم بسوي قهوة الصبح. اليوم طلعنا من المطبخ، اليوم رحنا على المول. عندي هون بالمنطقة بعيد علي شي 20 دقيقة. رحت بالمول، كتير هيك حلو مرتب غير شكل، هلا بتشوفوا بالفيديو. وأنا بفرجيكم الرز البحليب اللي طبخناه يوم الجمعة، كتير طيب كتير. هون طالعين مشان نروح على المول. هاي هي حارتي، كتير حلوة. صار الجو عنا أسبوع هيك مغيم ومطر وحالة. انتو شلون الجو عنكم؟ ان شاء الله الجو منيح. وما بتعرفوا يعني ما بصير بلا القهوة وهيك شغلات. اي والله هذا story على التيك توك. هذا الطريق كتير كتير بحبه، هيك كله شجر وهيك كتير كتير حلو. حبيت اليوم أصوره. ييه طلب السيارة مشغلين أغاني والصوت عالي وكتير بدكم تشوفوا طريق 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 وهيك. ايوه هاي الحديقة كتير حلوة كتير، هيك الخريف والورق الشجر عم بيطير والجو كتير كتير حلو اليوم كان. ايه والله هيك الجو هيك كتير حلو بالصيف بتجنن. هون بقى زحمة، بتبلش الزحمة كتير كتير. هاي هون طلعت المول. الجو عنا هون بالبرتغال بجنن عن جد، كتير حلو الجو هون، يعني مو برد كتير ولو شوب كتير، الجو كتير كتير عنا حلو. هي هون دخلت المول، هو مول بس كل شي في قلبه، شو بيخطركم في قلبه. هون عم نصف السيارة بالكراج. هي دخلت المول. هلا صحيح هو مول كبير بس ما بتحسي انه، يعني ما بتحسوا انه بشبهنا يعني. جو العرب ببقى غير يعني، هذا جو برتغالي يعني، اشياء ما بتحسيه مثلنا، ما حلو وبتغيروا جو فيه وكل شي في قلبه وكل شي، بس مع هيك ما بتحسوه بشبهنا. جو العرب لبسهم حلو، اكلهم طيب، مولاتهم كويسة. هون قسم الكيك، المخبوزات بتشهي عندهم عن جد، كتير كتير طيب اكلهم. هاي مشهورة بالبرتغال كتير، هدول مشهورين كمان معروفين، بس هديك اكتر معروفة البرتغال فيها. هذا خبزهم، هيك خبزهم بيجي كتير طيب، هيك الكيك بيجي هون بهذا القسم. ان شاء الله هيك بس انزل عند اهلي، بدي انزل اجي اخذ شنطة من هون وبنزل فيها. هذا يجي القسم الثاني هو انا. هذا الورود بشهي. المول عن جد مليان ورد، مليان مليان ورد. صار عندي ورد كتير يعني ما اشتريت. اي والله حلو حلو كتير حلو. هاي لونها بتشهي. وهي تذكرت الكاسات تبع سوريا، هيك بيشبهون، هيك حسيتهم، حسيتهم كتير بيشبهون كاسات. وجيت على البيت تعبانة، سويت سندويشات للولاد. ماشي، وهلا هيك وصلنا لآخر الفيديو. إن شاء الله بنلتقي بكرة. يلا سلام، باي.